زيد زيد. قول واعر الله يا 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 معلم معلم، bien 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 bien. هذا بيت، هذا جول. على هادي نضرب deux points. الحمد لله. مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد la vidéo هذا غادي يبدا بواحد ال motivation اللي واعرة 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 بزاف. غادي نرجع معكم الذكريات ديالي. كما قريتو في العنوان ان كاين مباراة المنتخب المغربي اللي غادي تكون في مدينة وجده، في ملعب الشرفي، اللي هي المدينة ديالي بطبيعة الحال. تحية الناس وجده كاملين ومرحبا باي واحد وجدي كيتفرج فيا هنايا. دابا راني فرحان بزاف حيت المنتخب جا للمدينة ديالي وخلاني نرجع واحد الذكريات اللي دابا غادي تكون واحد 3 سنين دابا ولا 4 سنين. المهم تقريبا بحال هكا، حيت انا كنت في وجده وحضرت المنتخب المغربي تما، اللي غادي ن partager معكم واحد les souvenirs غادي تشوفوهم. انايا والاصدقاء ديالي اللي كنا تما. كنت حضرت لديك المباراة ودخلت انا وصحابي وهذا. المهم partagيت معاهم، درت واحد ال vlog اللي صراحة طلع واحد ال vlog اللي زوين زوين بزاف. غادي نخلي لكم واحد المقطع. يلا راه peace ليكم الخوت. سبحان الله العظيم، الوقت كيدوز فيه الساعه. المهم شو، سبحان الله، البارح كنت كنتفرج في وجده حدا المنتخب وداك الشيء. دابا راني في اوروبا، دابا راني مشيت. باذن الله غادي يكون الفوز لصالح المنتخب المغربي، وانا كنظن ان النتيجة غادي تمشي 2-0. واخا هذا ال vlog هذا راكم كتشوفوه دابا، يعني غادي يكون déjà ت lança الفيديو وكذا وهادي. لا mais وراني عارف قطيت عليكم 8 شهور ما صورت حتى فيديو. 8 شهور، عرفتي 8 شهور راه قريب عام ما حط لكم حتى شي فيديو. دابا الخوت شنو غادي نستنتجو؟ ان التفاعل غادي يكون طايح، les vues والو، les likes والو. لهذا خوتي، الى عزيز عليكم هذا المخلوق هذا، les likes، partage، boum. Après عندي شي خدمة خصني نقدها في PC ونجيبو شي وقت ما غادي ن partager معكم كاع هادشي، غادي تشوفوه معايا وغادي يطلع داكشي ان شاء الله ناضي كناضي. تحياتي لكم وخليكم معنا. جاتكم السميه، voilà، وجدي 48. Voilà خوتي، قولوا لي كي جاتكم، المثال الحقيقي ديال حب المدينة والمنتخب. جمعت كل شيء انا، حب المدينة والمنتخب. Voilà، ما بغيتش، والله ما بغيت ندير شي سميه نتاع شي لعاب ولا سميتي ولا non. بغيت ندير المدينة ديالي تكون خارج برا كلشي كيعرف انك وجدي. Voilà خوتي، المهم كما راكم كتشوفوا دابا راه طاح الليل، المباراة راه باقي لها ساعة ودابا راني غادي في الطريق الخوت. المهم انا اختصرت عليكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل بزاف عاوتاني. المهم نحاول باش ما كان نختصر لكم. المهم كما راكم كتشوفوا دابا راه الليل، دابا راه شوية بحال اللي تحرك البرد صراحه، يعني البرد تحرك الحق. C'est pour ça راكم تشوفوني لبست la veste ديالي وراه لتحت راه التيشيرت ديال المغرب bien sûr. Donc غادي نمشي للقهوة عاد غادي نبدل وداك الشيء. المهم غادي دابا حسيت براسي راني مصور لكم هذا ال vlog بحال اللي راني في وجده، سبحان الله العظيم. المهم كما راكم شفتوا دوك اللقطات اللي كنت وريتهم لكم باش كنت في وجده، سبحان الله العظيم الوقت في الساعة داز. تحياتي لكم ونتلاقاو في الكافي ان شاء الله، غادي ن partager معكم كلشي. Voilà خوتي، المهم كما راكم كتشوفوا دابا راني وصلت للكافي. المهم راني وصلت، الدعوة راه مرونة تحت، اني طلعت الفوق باش بحال تسمعوني شوية. ان شاء الله نتمنوا المنتخب الوطني يقدم واحد المباراة اللي زوينة ويلعبوا مزيان، وان شاء الله علاش لا يربحوا. النشيد الوطني المغربي، هانتوما الخوت. اي والله هذه كانت محاولة خطيرة بزاف. شوف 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 شوف، لا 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 لا، قريبه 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 بزاف. حكيمي، ولكن غيديرها حكيمي وبلا قهوة ديالنا. يلا زيد. صراحة الخوت لحد الساعة الماتش راه مكالمي، فهمتي. ماتش بحال اللي calme، ال rythme عادي، يعني فهمتي، ما كاينش شي حاجه. العزيز رو لا ضيعها، كانت قريبه بزاف. سي سي. دابا الخوت غادي يحلى الماتش، دابا الماتش غادي يحلى 1-0. واعرة في واحد الوقت اللي مناسب. دابا راهم لاعبين 19 دقيقه. انا كنبغي ن partager معكم كل شيء صراحه. الجو اللي راه هنايا، واش غادي نقول لكم، الجو عادي، يعني ما كانش ديك الفرحة ولا ديك، يعني مثلا الناس فرحانين ومن ماركاو داروا ديك الغوت ولا، ما كاين والو، عادي، يعني فهمت، normal، عادي، صفقوا هكا عادي وصافي، فهمت، هذا ما كان. حيت صراحة باش نهضروا الواقع، واحد الماتش اللي عادي، فهمت، يعني ماشي شي ماتش اللي قوي، فهمت، ماتش عادي، يعني الفرقة اللي لاعبين ضدها ماشي شي منتخب اللي صعيب، فهمت، donc هذا ما كان. انا المهم بغيت ن partager معكم ونصور لكم وهذا ما كان. ديك خويا العزيز، زيد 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 زيد. قريبه قريبه صاحبي. يا واش ضيعت يا الكعبي، واش ضيعت. المهم الخوتي باش تكونوا عارفين، راه كان بونو راه تبليسا، راه مخرجوه دابا، ما عرفتش يمكن دار شي faux geste ولا، والله ما سمعتش مزيان حيت بان لي حتى الصوت راه ناقص. انا شفت القهوة بالنسبة للماتش ما عرفتش، راه دار واحد ال changement، راه دخل محمدي. المهم حتى هو جول مزيان، لكن من الاحسن كان غير كمل ياسين بونو. الله يحفظك، عندك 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 عندك. اولولو، يعني عاد نهضر، والله لا سلك المحمدية يتألق. غادي نقلب لكم كاميرا تشوفوا شنو جبد المحمدية. شوف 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 شوف. bravo bravo المحمدي، برافو، معلم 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 معلم، bien bien. زيد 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 زيد. جول واعر، الله، معلم معلم، bien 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 bien. هذا بيت، هذا جول، bien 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 bien. وناحي معلم، هذه 3-0، تعداو عليهم. passe واعر، حكيمي، شوف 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 شوف، واعر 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 واعر، جول نقي نقي. ديرك 4-4-4. شو شو الجول، هانتوما خوت، كنا جالسين، القهوة كانت عامرة ياك. بعدا اول حاجة تحياتي، الله يحفظك. شوف، كانت القهوة عامره، مركاو دابا 4، قهوة خوات. شنو قال لك؟ قال لك المنتخب المغربي زعما مباراة جاتو ساهله زعما، فهمتوا، يعني المغاربة هجموا دقه واحده، هو راه مغلبين 4-0 première mi-temps، فهمت، يعني قضية صعيبه، فهمتني. المهم هو الشوط الاول راه كمل، استناو deuxième mi-temps. بسم الله الرحمن الرحيم. من بعد الشوط الاول، الحمد لله، المنتخب الوطني في الاخير بين على مستوى جيد، وكاينين اللعابه اللي عندهم امكانيات. خاصنا نخدموا اكثر باش ان شاء الله يكون عندنا واحد الامل باش نديو هذا كاس افريقيا، حيت عندنا تشكيله، عندنا كل شيء باش نديو كاس افريقيا اللي في الدار الله ونربحوا كاس افريقيا. ديما مغرب، وشكرا فوزي القجع. ودابا راه بدا deuxième mi-temps، وخليت لكم الراي ديال الولد اللي راه كان داز دابا قبل، عطى الراي ديالو، الراي ديالو يحترم، والحمد لله. يعني كما قال، شرف لينا ان يعني المنتخب الوطني المغربي جا لمدينة وجده، وبطبيعة الحال هذه ماشي اول مره، يعني راه جاو، يعني déjà لعبوا. ومرحبا باي واحد بغى يهضر معايا ولا بغى يدوز نهضروا ولا، avec grand plaisir، ما عنديش غرام المشكل. وغادي زيد زيد زيد، قريبه. المهم هذا ما كان الخوت، ونخليكم معنا وغادي ن partager معكم deuxième mi-temps. صافي الخوت، الله تحياتي لكم. غير باش نقول لكم واحد القضيه، ان القهوة راها خوات. علاش؟ حيت قال لك زعما المنتخب المغربي صافي، يعني قالوا ربح، و يعني جاهم الماتش شوية ناقص، فهمت. المهم mais انا جلست باش ن partager معاكم، وضروري بدينا ال vlog، ما جاياش نمشيو هكا نكيتيو الماتش، فهمت، كملوا الماتش وصافي، فهمت، عادي، يقدر يكونوا اهداف، يقدر ما تقدرش تعرف، donc هذا ما كان، وهادشي اللي بغيت ن partager معاكم. وكنت عارف ان المنتخب غيربح، راه حاجة باينه، يعني فرقه المنتخب افريقيا الوسطى منتخب عادي، يعني فهمت، ما عندوش شي لاعب، فهمت. المهم quand même بارطاجيو معاكم، وحنا المنتخب الوطني فين ما مشى كن partager معاكم ونصور لكم، وهذا ما كان. شوف الخوت، هذه كانت محاولة خطيرة الصراحة، كانت محاولة خطيرة. لا لا. المغربي راه عندهم ضربة جزاء، يعني احتمال كبير غادي يسجلوا الهدف الخامس، احتمال كبير. لقطة زوين، زيد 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 معلم، bien bien bien، سجلها، bravo bravo، 5-0. انتم الخوت، ضربة جزاء، الله لا حطها له في القنت، حطها له في القروها صراحة. شوف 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 شوف، قريبة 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 بزاف صراحة. oh là là، ما كانوا غير يسجلوا واحد. نتيجة كبيرة، نتيجة اللي صراحة 5-0، نتيجة اللي قوية بزاف. هنايا نديرو 6 points باش نسالو هاد les qualifications الاولين في ال groupe. كنبغي نشكر الجماهير الوجديه اللي لبات النداء صراحه منذ وصلنا لمدينة وجده، لا في المطار لا في الملعب. الحمد لله، جماهير كبيرة كتساند الكره، كتبغي الكره، كتعشق الكره. Voilà la famille، المهم كما راكم كتشوفوا وصلنا للنهاية ديال la vidéo. J'espère يكون عجبكم الفيديو ديال هذا النهار. حاولت ن partager معكم كل شيء. هي صراحة ما كانش واحد التفاعل كبير بالنسبة للجمهور ديال بروكسل صراحه، يعني كان مانيش عارف واش كانوا يعني جايهم هذا الماتش عادي ولا ما عرفتش، حيت شافوا النتيجة شوية كبيره، حيت كاين كاع اللي ناض خوا كاع القهوة مشاو، يعني كان باين لهم زعما الماتش في صالح المنتخب المغربي لهذا مشاو. Mais واخا هكا انا جلست partagيت معكم، وكان الغرض ديالي انني نصور لكم، وكنت عارف ان المنتخب المغربي غادي يربح، حيت كانت باينة ان المنتخب المغربي متفوق بزاف على افريقيا الوسطى، يعني راه حاجة باينة هذه. واخا هكا بغيت ن partager معكم، واهم حاجه، اهم حاجة اللي بغيت نصور لكم هو من جا المنتخب المغربي لمدينة وجده، تفكرت اليامات ديالي باش كنت انا في وجده وصورت لكم داك ال vlog اللي راكم شفتوا قبل، دوك الذكريات ديالي. يعني بغيت ن partager معكم باش تشوفوني يعني باش صورت هذه شحال هذه، واحد 3 سنين ولا مانيش عاقل شحال، ولا 4 سنين ولا والله ما راني عاقل بالضبط. Mais المهم واحد 4 سنين هكا ملي صورت داك ال vlog في وجده اللي كان جامع بين المنتخب المغربي وليبيا، فهمت؟ لهذا بغيت نرجع دوك الذكريات. وكما شفتوا وليد الركراكي راه عطى الراي ديالو في المباراه. سفيان الرحيمي عجبني في ديك الهضرة اللي قال على الجمهور الوجدي، عجبو الحال، يبان لي الرحيمي صراحة عجبو الحال. راه شاف الترحيب ديال الناس ديال وجده، راه صراحة رحبوا بهم مزيان في المطار بالرقاده وداك الشيء ديالنا، يعني اللهم بارك. وشاف الجمهور يعني في الماتش، يعني راه تبارك الله امه اللي دخلت تتفرج، يعني اللهم بارك. هي بطبيعة الحال ما كانوش غير وجده، راه كانت مخلطه، يعني بركان، السعيديه، احفير، فيكيك، كازا، الغرب، المهم المغرب كامل كانوا تما، يعني بطبيعة الحال كانوا حاضرين، والحمد لله قدموا واحد الصورة اللي زوينة للجمهور الوجدي، الحمد لله هادشي اللي كنبغيو. وهذا ما كان الخوت، نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديال هذا النهار، وما تنساوش ال like، ال partage كما العاده، فضلا وليس امرا، يعني اللي بغى بغى، ما بغيتش ما كاينش كاع غرام د اللعب. الا عجبك الفيديو هذاك هو اهم حاجه، فهمت؟ بزاف تحياتي لكم، ونتلاقاو في ال vlog الجاي ان شاء الله، غادي تكون شي حاجة اللي زوينه، وكل واحد فيكم يخلي لنا الراي ديالو على حسب المباراه. صافي الخوت، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.